السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نبدأ قصة جوانا حربية، والقصة تتحدث عن فتاة مدللة من قبل عائلتها، وفي ليلة وضحاها ينكسر كل شيء. تبدأ القصة: السلام عليكم، وأعرفكم عن نفسي، اسمي هدير، طالبة في إعدادية، صف رابع إعدادي أدبي، عمري 16 سنة، ساكنة بالبصرة. عائلتي تتكون من بابا محمد، عمره 42 سنة، وماما نضال عمرها 41 سنة، وأخوي مراد 7 سنوات، وأختي ميار 17 سنة. فاليوم الساعة 11 صباحا وثلث. هدية، ولج قاعدين راح نروح بيت جدك بغداد. هم لازم تقومين وتقعدين من وقت، تحضرين روحك. هاي أخوتش كلهم قعدوا. هدي ماما، عوفوني وروحوا مالي واهس. الأم ولك وين ظلين 7 أيام غصبا ما عليك تجين. هدي حاضر ماما. طبعا ورا ماما راحت وقعدتني. قمت من الفراش وغسلت وجهي وفرشت أسناني ولبست هدومي وحجابي ونزلت جوا واجتمعنا كلنا وسافرنا. طبعا الطريق حيل طويل، فقضيتها نوم وأكل وأسمع موسيقى، إلى أن حسيت إحنا الساعة 9 مساء وصلنا البيت جدي. وطبعا بيت جدو استقبلونا، وقعدت الصبح وكان أشوف المفاجأة اللي كنت منتظرتها. طبعا طبعا وصلنا البيت جدي البغداد الساعة مساء، وكانت الدنيا ليل. ما حد اجا ونمنا، لكن قعدت على صوت مفاجأة اللي هي وصول خالي من السفر. طبعا أحبه الخالي بسام، وكان مسافر يدرس بالخارج. بعد 5 سنوات التقيت بيه، يا رب. طبعا فرحت حيل. وصل الساعة 7 للبيت، واحنا اليوم الجمعة وكل العائلة تتجمع ببيت جدي. جوي خالتي وخوالي، وتعال كل ساعة قومي سلمي. المهم مرت ال7 أيام بلمح البصر. طبعا اليوم راح نرجع للبصرة، بس قلبي ناغزني من شي. المهم صار وقت خالي أخذنا للجراج، بس هو حيل تأخر. قعدنا ننتظر ماكو لحد الآن كنا قاعدين سوا. وفجأة اجى اتصال على رقم بيتي أمي، وهي ظلت تصرخ. وإجا خالي بسام، أخذ الموبايل من بيتي وقال الحمد لله عدت سلامات، بالقزيز ولا بالعزيز. وأنهى المكالمة ويا الشخص. أمي سألته: نضال، بسام خير، شكو صاير؟ بسام: ولش نضال قولي شنو ما صاير؟ أخوك قادر الصقر يحكي بالموبايل وداعم له واحد، وهو كان شارب وهسه هو بالمستشفى. والأخ حاجزي يبدو إذا صار على ابنهم شي يخلصون عليه. كم مرة قلت له جوز من سوالفك. طبعا ما عرفتكم عن قادر. قادر طبعا خالو قادر عمره 36 سنة، متزوج وعنده 4 جهات. وهسه تقولون شنو سالفته؟ طبعا هو مقضيها قهاوي وطلعات طبات وعربدة وناس مرته وجهالة. وصادف بذاك اليوم أصدقاء مخليه يشرب، وكان يحكي ويا صديقه. سيارات خالي متفلش أو داعم لواحد، وهذا الواحد أهله وعشايره متعصبين. المهم نرجع للأحداث. هدية طبعا رحنا للمستشفى كلنا حتى نطمن على خالي وعلى الولد، نشوف شنو وضعه. بس أهله ما قبلوا ندخل، وقالوا إذا ابننا صار ما صحى اعتبروا بنية تصير بينا تصير بحر دموم. بيبي يا يمه سودة علي، منين اجتك هاي السالفة؟ كم مرة نقول لك جوز من سوالفك ما تبطل منها أبد، لحد ما اجى اليوم وقعت بيها. الله يسامحك، بلكة الله يعيش الولد. نضال يا يمه فد ولد تعبين روحك ويصعد عليك السكر والضغط. اهدي الله يخليك ونامي وارتاحي، والصباح رباح. احنا كل هاي الفترة ندعي وتعدي سلامات. طبعا اجواء البيت حيل متوترة، واحنا ظلينا ببغداد. خالي بسام حاير بسالفة قادر. امي تربب بيبي طبعا ضغطها وسكر مشكلين من عندها. ومرت خالي قادر اخذت جهالها وراحت البيت اهلها. بعد مرور باسبوع الشخص تعرض للحادث توفى، لأن بيه قلب، وأهله طلبوا قعدة عشاير بين عشيرتهم وعشيرتنا. وصارت القعدة، وراحوا خوالي وعمام خوالي، وأخذوا ولد العم والخال وشيخ العشيرة، واتفقوا على 100 مليون ومرة. طبعا قبلوا حتى على المرة. رادوا أهلي ينطون بنت خالي، بس هنا كانت المفاجأة. رايديني إلي
اللي هسه تقولون شلون شافوا. هسه قلت لكم طبعا ما احنا المستشفى كانوا موجودين وشايفين ومتحابين عنا، وسمعوا اللي أنا مدللتهم ويحبوني، فقرروا يأخذون حتى يكسرون خشم عائلتي، وبالأخص خالي ما قبل. رجعوا خوالي وكانوا مكسورين، خاصة بسام، لأن أنا وياه مو خال بنت أخته، عبالك صديقه وصديقته. أحكي له عن كل شي، هو كذلك حاير وشلون يقول لي الخبر. راح صعد الغرفة بدون ما أحكي شي، وقادر راح يم أمي وبيبي، وأنا صعدت فوق يم بسام ودخلت عليه بهالأثناء. سمعت عيطة بيبي وأمي تصيح على خالد تقول له ليش إلا بنتي، وكله من ورا سوالفك المكسرة. بنتي وقعت بيها، وأبوها شلون راح يعرف وما يوافق أكيد. هدية فدوة احجولي ايش صاير، ليش ماما تصيح وبيبي تعيط وبسام فوق ما يقبل ويحكي. يقول لي خلي قادر يقلك، وماما تقول أبوي ما يقبل على شنو. قادر أكيد خالو راح أحجيلك اليوم. رحنا وقعدنا ويا الجماعة وفصلونا 100 مليون مرة. هدية إي ومنو المرة، قادر أقلك بس ما تنفعلين. هدية خالو فدوة أقول منو بس لا سكينة بنتك. قادر لا مو سكينة. هدية بعد منو، قادر انتي. طبعا من سمعت الخبر انه انا فصلية هربطت وودوني المستشفى وحطولي مغذي. هدية طبعا من سمعت بسالفة خالي كرهته حيل. انا شنو ذنبي اصير فصلية وش علي، انا ما اوافق خلي ينطي بنته. طبعا اهل الولد انطونا عطوة 3 ايام. مرت 3 أيام وجو أهل الولد يرمون علينا، يعني خلصت المدة. طبعا أنا متت خوف على خالي بسام لا تجي طلقة تايهة. صارت الدنيا ليل وصاحون على الأكل، وقعدنا وخال قادر يضغط علي، بس بسام ما قبل. صار عصبي وقال ما عليك بيها، وقادر تربحون غصبا ما عليك، تروحين غصبا ما عليك ورجليك فوق راسك وانتي الممنونة. صعدت فوق غرفة بسام وقعدت أبكي. إجا خالو بسام يمي وحضني وقال ما مضطرة تروحين، انتي بنتي شلون اعوفك ترحين، واللي يصير خلي يصير. نزل خالد بسام وصعدت امي تقنعني. نضال يا ماما، ليش ما جاي تقبلين تروحين تون تخافين على خوالك يموتون. انا انصدمت قلت ليش يموتون، هو انا ما اروح ذولاك يملون ويقعدون. نضال لا ماما، احنا وين قاعدين قابل هيك هي هينة، اذا ما تروحين تصير بحر دموم وخوالك ينتقلون ينقتلون. إذا واحد من عشيرتهم قتل واحد منه، راح واحد من خوالج يقتلوه، ويقوم واحد يقضي على الثاني، وتقبلين بسام ينقتل هو بعد ما متزوج وطالب وتقبلين زوجات خالج ذنب من أن زوجها أيتام. يا ماما وأمي بتروح من يدينا، حتى الله ما يقبل عبالك، هي سهلة علينا ننطيك، بس شو نسوي يا يما. فدوى وافقي، وهاي بعد قسمتك، وبلكي الله تطلع خوش قسمة، بلكي يلا قومي اكلي لقمة واسبح. ابوك بالقوة قنعته وشرط سنة كاملة وترجعين، واهل الولد وافقوا. هدية طبعا من سمعت كلام ماما شوية صحيت على كلامها، انا مو بسهولة اخسر بسام خاله، حتى لو اضحي بنفسي ولا يصير شي، وبلكة الله ويطلعون خوش ناس ويخلوني اكمل دراسة. نزلت جوا وسبحت وأكلت، وجو خوالي خالاتي من سمعوا الخبر تشكروني، لأن راح أنقذ حياتهم. ورا سنة نتطلق، إلا خالي بسام صار عصبي وما قبل، قال ما خليش تروحين. قلت له فدوى خالي لا توقف الطريق يصير وياي ولا تصير ضدي، وأنا سنة وأرجع وأنت ما راح تحس بيها، لأن راح ترجع لبنان تدرس بالقوة ألف يا الله قبل. أول ما طلعت استلمتني خالاتي، وحدة تنصح وحدة تحلف لي وحدة تجهزني، وماما وبيبي وخالاتي راحوا يجهزوني من ذهب وملابس، وأنا كل هاي المدة جسد بلا يروح. عبالك لعابة بيدهم وأروح منا خلصوا ماما حضرت لي جنطتي وقالت سمعي كلامي، صير حبابة صير حبابة، ديري بالك على رجلك. وأنا كل وقت بس أهز براسي. جاء اليوم الموعود، لبست التنورة قصيرة وبدي وسترة وحجابي والذهب الماما جابته إلي، وطلعنا خالي بسام وقادر، وأنا ما نشفت عيوني من الدمع. وصلنا المنطقة راقية وحلوة وبيوت تجنن. وقفت السيارة يم البيت حلو وكبير طابقين، وشفت مجموعة رجاجيل واقفين. واحد اجى سلم عليه خالي بسام، طلع صديق الخالي وصاه عليه، وسلمت على خالي بسام، بس خالي غادر
ولا وصلت له أبد، بس هو إجا باسني وقال أنتي بنتي ولا تنقهرين من تصرفي. إجا واحد من الولد وجابني وطببني للبيت وذبني بالحوش وقال تعالوا الفصلية. الدمعة كانت بعيني. قلت هذا اللي يبدو أبكي، بس أنا ما بكيت وطبيت جو على النسوان تعرفت عليهم. بس أنا ما حكيت وياه ما حكيت ويا أي واحد. قاعد لحد ما قالوا صار وقت العقد. أنا دخلت وبس أرد الكلام طبعا، ومن صارت الموافقة قبل تخربطوا وشالون ودوني الغنم. حسيت على أختهم رنا تشممني عطر حتى أصحى، وصحيت وجوي البنات يباركولي إلا وحدة منهم كانت حاقدة علي عبالك ما أخذ رجلها منها. قبر والله بس خبصون نيالك أخذتي جاسم، ونيالك على جاسم أنا ما أعرف على شنو نيالك. المهم طلعوا البنات بقت بس بنات تحكي وتتعرف علي. طلعنا أنا وياها نفس العمر، ودخل الشفية اللي يسموه رجل عود عشت. أعرفكم بنفسي، أنا جاسم عمري 28 سنة، معيد بجامعة القانون. أنا صديق بسام بالجامعة، ودرست ماستر بلبنان. أنا كنت أكبر منه بسنة. كنا سوا بيتي يم بيتهم. تقولون شلون أنا أقولكم أنا عايش بالناصرية، وكان حلمي أدرس بجامعة بغداد. تحقق حلمي الحمد لله، وأخذت بيد، وصدفة شفت بسام هناك، وصرنا أصدقاء، واقترح علي نكمل ماستر سوا. سافرنا لبنان، عشنا بنفس الشقة. طبعا أنا أعرف هدية من هي صغيرة، وأحبها طبعا بس كطفلة، وحلوة مدبدبة، بس هي كانت تخاف مني. وكل ما تجي كنا نجمع أنا وبسام، وهي تشلب بيا، وأنا كنت أطلع أشتري لها حلويات. مرت سنوات وتخرجنا، وأنا وبسام كان عمرنا 12 سنة هيك شي، وما أعرف بعد من التخرج. بس بعد ما شفتها وكان بسام بس يحكي لي عليها، ومرات أنا أسأل عليها وكان يحكي هواي عنها. إنه شلون وقحة ولسان. وثاني يوم من رجعنا أنا وبسام من لبنان، ابن عمي تعرض لحادث سيارة ضربته، وعائلتي هجمت على أهل الولد، وخلصت المهلة المحددة. وكان يجون، وطلع بسام وياهم، سلمنا على بعض، وعرفت أخوه هو سبب الحادث، واتفقوا على 100 مليون. وفصلية طبعا ابن عمي سوى الحادث مات لأن بيه قلب. وتفاجأت من طلعت الفصلية هدية. هاي رحت سلمت على بسام ووصاني على هدية. وإجي أحمد أخذها طببها للحوش. أنا قبل نطيت من مكاني، رحت لجدي قلت له أنا أريد آخذ الفصلية لأن تصير قرايب صديقي. وصاني عليها أحسن من أحمد يعذبها. وإجا الشيخ وعقدنا، وهي ما رفعت راسها أبد، بس تترد ممكن. كملنا العقد، خربطت، شلتها ووديتها غرفتنا، وخليت يمها رنها وطلعت.